دازت الاخوان 4 سنين على la date فاش lancينا YouCan. دازت 4 سنين على la date فاش lancينا YouCan، وصراحة في هاد ال période ديال 4 سنين طراو بزاف ديال الحوايج زويونين، بزاف ديال الحوايج خايبين، بزاف ديال الحوايج. في الاخر كاين واحد ال conclusion تبارك الله زوينه، وديك ال conclusion اللي زوينة كاملة تر السبب ديال النجاح ديال YouCan لكم نتوما. plateforme كيستعملها حتى شي واحد. كلا يقول لي هي كنستعملوها لان فيها وفيها وفيها وكذا كذا، ولكن at the end ال success كيتحسب بالارقام، كيتحسب شحال ديال الناس كيستعملوها، كيتحسب كيتحسب كيتحسب. ال plateforme number 1 في l'Afrique. ال plateforme دابا الحمد لله ما بقى لنا والو نوليو number 1 في الخليج حتى هو. one day حتى علاش لا يكونوا بزاف ديال الدول في l'Asie، بزاف ديال الدول في l'Europe. هادشي كامل بكم نتوما، فهمتي؟ انا كنشكركم، انا شخصيا انا كنشكركم، لان فهمتي بلا بكم ما كانش يكون ما YouCan ما انا بالنسبة لي، فهمتي، على حقاش يكون عندي نقاش مع ال partners ديما تنقول لهم انا راه dedicated لذاك خونا اللي كيستعمل YouCan، انا تنفكر ليه، انا حتى نحط راسي بلاصتو. يعني الاخوان هذا message مني، انا كنشكركم كاملين واحد بواحد. كنا الاخوان كنplanيو نديرو واحد l'événement. هاد l'événement هذا كنا بغينا نشكرو فيه بزاف ديال الناس، بغينا نعطيهم trophée. عرفتو داك ال trophée اللي كنت وريت؟ هذاك ال trophée بغينا نعطيوه بزاف ديال الناس اللي ولات قائمة طويله. بغينا نعرضوهم في واحد النهار، بغينا ندير واحد l'événement فيه واحد 300 حتى 500 ديال الناس، وغادي يجلسوا بحال هكا، وغادي نعطيوهم ال trophée، غنعيطوا لهم واحد بواحد في السميه. واخا غادي يجي داكشي ثقيل، كنا المهم تنقدو، غادي ياخذ بزاف الوقت. غادي نديرو بحال قلتي الناس اللي داروا هاد المبلغ هذا نمدو لهم trophée، هي بيناتنا بيناتنا، فهمتي؟ بحال قلتي التتويج ديال احسن sellers اللي دازو في YouCan من 2020 حتى لهاد السنة هادي. هذا هو l'événement اللي كنا مprogrammين الاخوان. يعني كما قلت لك غادي يكونوا شوية ديال ال influencers، شوية ديال الفنانه، وشوية ديال هكا شخصيات سياسية مهمة في البلاد، وزراء هكذا وصافي. غادي يدوز l'événement وغادي يسالي وسميتو. هنا بقينا كنفكروا، هاد الناس هادو كاملين اللي في وسط YouCan هما ناس كيchiffrيو، ناس خدامين، ناس تبارك الله في ال e-commerce فاهمينو، كيديروا مزيان. غادي يجيو غادي يتلاقاو ما بيناتهم، غادي يسلموا على بعضياتهم، غتوجهم كلشي كاع اللي حاضر غادي يتوج. غادي تقول ليه انت تبارك الله عليك، انت تبارك الله عليك، انت هكا ال trophée تبارك الله عليك، هذا دار 500 الف دولار، هذا دار مليون دولار، هذا دار 3 مليون دولار، هاك تفضل. OK، من بعد هادشي باش غادي يفيد هاد الناس déjà بادين. فكرنا واحد فكرة زايدة شويه، اجي علاش ما نخليوش هادشي public؟ على حقيتاش الا حضر واحد الشخص اللي هو برا هاد المنظومة كاملة وتلاقى مع هاد المئات ديال الاشخاص غادي تmotiva، يقول او كاع هادو خدامين في الويب، هادو كاملين كاملين خدامين في الويب. وفعلا الارقام ديال الناس اللي كاينين خدامين في الويب كبيرة بزاف الاخوان. انا دابا هاد الايامات هادي في بانكوك على قبل واحد l'événement سميتو Affiliate World Asia. اليوم سالا، البارح واليوم كان، وبزاف ديال الدراري لدرجة ما صورتش شي story، لان الاخوان كل مرة كنحضر شي événement كيضرني خاطري. الناس كانوا كيجيو بزاف ال messageات: اوي صاحبي الناس كثيرة وكذا، واش كاع هاد الناس؟ الاخ اللي كانوا حاضرين اللي في ال site ديالهم مكتوب اكثر من 5000، اللي كان حاضر اكثر من 7000، اكثر من 7000 واحد مdéplacé من العالم كامل. وهادو شوية من اللي خدامين في الويب اللي هما كثار خدامين في الانترنت. الخدمة في الانترنت اليوم واحد ال big opportunity، يعني ها انت كاين بزاف ديال الناس خدامين في الويب في المغرب، كاينين بزاف ديال الناس خدامين في الويب. هنا جات الفكرة ديال اجي علاش غادي نتوجو غير الناس اللي chiffrاو؟ راه ممكن واحد اخر يجي حتى هو مسكين غير يحضر ويجي يشوفهم كيتوجو، حتى هو غادي تmotiva، يقول هو هذيك الساطا، هو هذاك الولد، هو هذاك خونا، هذا من القنيطره، او هذا من المحمديه، او هذا من طنجه. donc غادي يكون الانسان ديما ملي كيشوف تيامن، ملي كيشوف كيتيق. بزاف ديال الناس تنقول ليه سير l'événement هذا ولا هذا ولا هذا في العالم كامل، surtout دابا حتى اللي جاو المغاربة تبارك الله. الاخوان كانوا المغاربة بزاف هنايا في بانكوك. الاخوان اللي جاو تتقول ليه مالك؟ تيقول لك تدهشرت. هذه الجملة سمعتها بزاف هاد الايام هادي. اشنو مالك اخاي؟ كي جاك هادشي؟ افين ال brother؟ كي جاك هادشي؟ افين مغربي؟ كي جاك هادشي؟ خويا تدهشرت، لان فهمتي ما كانش هو كيصحابو غادي يلقى هاد الكمية ديال الشركات اللي في الويب، ما هاد الكمية ديال الناس اللي في الويب، هاد الكمية ما كانش كيتخايلها. هو تيصحابو هو واحد 10 صحابو خدامين في الويب. ولا قلتي ليه جمع لي، قسما بالله نمشي عند اي مغربي خدام في الويب نقول ليه جمع لي 10 الناس ما يجمعهمش، ماشي كلشي، 99%، كاين واحد 1% مكونيكتي. تقول ليه جمع لي 10 ديال الدراري، دابا انت كتفرج في 18400 في هذه اللحظة هذه، نقول لك 99.99 ديالهم تقول ليه جمع لي 10 ديال الناس خدامين في الويب مصوفيين، يقول لك حتى كاين الاكثر غير يقول لك حتى واحد لقيت انا واحد. donc فهمتي، قلنا علاش غادي نمشيو حنا نجمعوا المئات ديال الناس اللي واصلين، غادي نريحوا ما بيناتهم، حنا غادي نزيدوا داك الفكر ديال بحال قلتي هادو واحد ال community سادين على راسهم، وزدتي انت جمعتهم وسديتي عليهم. c'est mieux يحضروا ناس اخرين، غادي يشوفوهم، غادي يتحركوا، غادي يتموتيفاو. هنا فكرنا الاخوان l'événement بدل ما يبقى صغير فيه واحد 300 500 ديال الناس، ندوزو لواحد هادو كاينين، هادو اصلا déjà هادو حاضرين، هادو ديالنا اصلا، هادو ناس غادي يحضر باش يتتوج، فهمتي، باش تعطيه ال trophée ديالو وتشكرو كذا كذا كذا، يعني هذا حاضر. اجي نكبروا l'événement، نديرو واحد l'événement كبير، شي حاجة اللي نفتخروا بها حنايا كمغاربه. ها انتم شوف شحال ديال المغاربة خدامين في الويب، ها انتم درنا الاكبر event. لان الاخوان ندوي معكم بصراحه، غندوي لكم على التاريخ ديال الويب العربي. التاريخ ديال الويب العربي، انا كنمشي ل des événements في ميريكان، كاين صحابي كيمشيو des événements في اوروبا و les événements اللي في اسيا. تاريخ الويب العربي بان واحد الناس مصريين الله يخلف عليهم، قادوا واحد l'événement سميتو ال Arab Affiliate Summit. هاد ال Arab Affiliate Summit جا واحد المرة للمغرب، هو اكبر événement دار في المغرب، ولكن ما داروش المغاربه. باش نعطيو تاريخ المغرب، اكبر événement ديال الويب دار في المغرب هو ال Arab Affiliate Summit اللي داروه مصريين، وما بقاوش رجعوا يداروا حتى شي حاجه، وبقى الفراغ في الساحة وما كاينش شي حاجة تفتخر بها اللي كدار كل سنه. كل سنة كيدار شي événement كيجمع الناس اللي خدامين في الويب، جمعنا خصنا كاين اللي واصل تيجي كيتلاقى مع اللي واصلين، كاين اللي في النص بخير ما واصل تنقول تيدير 10 K كذا حتى هو تيجي تيتموتيفا واحد اللقاء سنوي، كاين الله بادي كيجي كيشوف كيتيق او هاد الناس كاملين، كيسمع ال speakers كيسمع كذا. ما كاينش حاليا في المغرب، كاين واحد الفراغ كبير و les événements اللي تيكونوا صغار. ما كندوش على the biggest event في العالم العربي كامل، ما كاينش. كاين ال Arab Affiliate Summit هو اللي كان وما بقاش، لان حتى دوك الشباب المصريين الحمد لله المهم باعوا الشركه، باعوا واحد la partie ديال الشركة بملاير. اصحاب Arab Affiliate Summit معروفين شكون هما، محمود فتحي مع سميتو مع الصديق خرطابيل، ضربوهم مليارات. قال لك الساط انا بلا ما نبقى نتصادع مع هذا الشيء، العالم العربي اللي بغى يبدلو شي واحد يبدلو شي واحد اخر، ماشي انايا. صافي، وهكا سالت القصة ديال اكبر event في العالم العربي. كنتمنى انها ترجع. انا اخر مرة كنت جالس معاهم قبل شهرين في دبي وكنت كنقنعهم ان يرجعوا، ولكن دابا الوقت باش حنا ان شاء الله حنايا نديرو the biggest event في العالم العربي اللي غادي يجمع top ديال المجال ان شاء الله. في الاول في المغرب، غنبقاو في المغرب، ولكن المهم هو نبداوها في المغرب ونبقاو كل عام كنديروها في المغرب. واجا الخوت ندوي لكم على قلنا القضية ديال ال trophée، غادي نعطيو ال trophée بنادم غادي يتموتيفا كدا، c'est mieux يجيب لنا حتى ناس اخرين حتى هما عندهم ال option ديال يحضروا، غادي يشوفوا، غادي يتموتيفاو. عندك عاوتاني speakers بزز اصلا. بعدا نقول لك الثقافة المغرب كاين بزاف الناس ضربوا ملاير من الويب، داروا millions of dollars، مخبع ولا مخبع، كاينين بنات مخبع ولا مخبع. اجي اخونا بان دوي على كيفاش درتي الملاير، اجي دير معايا غير interview، لا وكذا والعين والتابعه والحساد وكذا كذا، ومن حقهم الاخوان ما نبقاش نلومهم. و l'événement اللي كنا غادي نديرو، كنا بغينا باش standard ديال كاع الدراري اللي خدامين في YouCan يطلع، بغينا نجيبو جوج يدووا على التجربة ديالهم كيفاش داروا more than million dollar في الويب بال e-commerce. كنا بغينا نجيبوهم، نقول اجي دابا اللي جينا لهاد الفكرة هادي، هاد الناس déjà خدامين، كاين واحد ما خدامش كيشوف ديك ختنا كيقول والله الا دارت هاد ختنا هادي donc انا نقدر نديرها، راه بنت مدينتي، راه من المدينة اللي قريبه ليا، كدا راه بحالي، راه هادشي اللي عندها حتى انا عندي، راه بالعكس انا عندي اكثر منها، بالعكس الظروف اللي عايش فيها انا احسن منها. قلنا ما نخليوش هادشي مسدود، اجي نديرو the biggest event لا نعيطوا فيه speakers. الدراري عندك 90% ديال place ديال ال speaker ما عمرو بان، ما عمرو، واصلا ما عمرو غادي يبان، لان اصلا هما ديك اللعبة ديال. تنبقاو نطلبوه ونرغبوه وكذا. يا صاحبي واش انت تبقى تضرب الفلوس بوحدك؟ يا صاحبي راه انت شفتي السيمو لايف وتموتيفيتي، علاش مرة واحدة وهكذا؟ وكيفاش غادي نطلع ندوي قدام بزاف الناس؟ ما عمري ما دويت. حنا نوفروا لك الارضية ديال الدواء، نقول لهم هذا ماشي speaker entertainer بحال غادي يطلع غادي يقول لكم yo guys مرحبا بكم كذا. لا، انت اخا يطلع لنا والجمهور متفهم وكذا، وقول لهم السلام عليكم، سميتي كذا كذا، وقات سميتو فرصة ان تتعلم ال public speaking فينا حنايا، ودوي و partager l'expérience ديالك مع الناس، partager كيفاش درتي مليارات من الانترنت، فهمتي، more than $1 million من الانترنت، البرودويات اللي بعتي في الماضي، شنو اللي بعتي، شحال دخلتي من هذا، شحال دخل لك هذا، وريهم ال ads ديالك، وريهم وريهم وريهم، partager كلشي، partager، نطرحوا عليك اسئلة تجاوب عليهم كذا. بالعكس راه غادي impacter واحد الامة ديال الناس هاكا. الاخوان، هادي هي الهدف، the biggest event ان شاء الله، the biggest event اللي غادي يجيو فيه ناس اللي غابرين تيضربوا الفلوس ما تيبانوش، غادي نشجعوهم انهم يبانوا. الهدف هو غيكون تتويج ديال الناس واصلين، يعني انت ملي تكون مريح تكون بزاف ديال الناس واصلين حاضرين معاك في l'événement. تعرف على ناس ناجحين، كاين ناس ناجحين. انا قلت لك دابا جمع ليا بزاف الناس اللي نسولهم، غادي نقول له جمع ليا عشرات الناس خدامين في الويب، مصوفيين، خدامين مزيان. صعيب، كاين اللي واحدة ديال كاع صعيب تما تلاقى مع بزاف الناس. فهاد l'événement هذا غادي يكونوا جوج ديال ال exclusive case study، هما اللي قلنا غادي نجيبو ناس اللي دار اكثر من 1 مليون دولار في الانترنت، في ال e-commerce، ال cash اللي توشا، ماشي ال chiffre اللي طالع عنده في store YouCan، لا، هذاك ما عنده حتى معنى. ال cash اللي توشا يكون فايت واحد 3 مليون دولار، يجيو يبارطاجيو l'expérience ديالهم و case study، يعني غادي يكونوا جوج تاع ال case study، ها هما ناس بحالنا بحالهم، اجي نسمعوا لهم اشنو داروا، اين produit باعوا، اين produit اللي خدم لهم مزيان، هذا ال produit هذا شحال تباع منه، هذا ال produit هذا شحال دخل ليه. من ورا غادي يكونوا هادشي، ماشي من ورا، يعني ماشي التراتبيه، l'événement الشكل الاجمالي ديالو غادي يكونوا جوج ديال les interviews، interview مع ناس اللي داروا اكثر من مليون دولار، ماشي حنا اللي معروفين، ماشي انا، ماشي ديحيى، ماشي سميتو، ماشي الناس ديال الويب المعروفين كاملين، حتى هما ناس اللي حنا عارفين الارقام ديالهم وعارفينهم شحال خداو ديال الفلوس. هاد الناس هادو هما اللي غادي نجيبو، غادي نديرو معاهم interview، يعني قدام الناس كاملين اللي حاضرين في l'événement. عقلت ندوي على the biggest event ever في العالم العربي. نجيو نديرو معاهم interview، نسولوهم اسئله، يجاوبوا كذا. اللي حاضر كيستافد، تيشوف شخص بحالي بحالو، شوف تبارك الله اش دار. غادي يكون واحد ال panel، panel هو انا جالس، اربعة ديال الناس جالسين من اهم الشخصيات اللي خدموا على ال personal brand في المغرب، اللي داروا من وراها فلوس كثير. غادي نحضروهم اربعة ديال الناس تا همايا، اربعة ديال الضيوف، كاين اللي منهم كتعرفوه مزيان، كاين اللي ما عمر دوا في موضوع الفلوس، تيبان لك خونا خدام وساكت، فهمتي. انا تنعرفوهم، علاش؟ حيت تيجيو تيبارطاجيو معايا، خويا سيمون اش بالك في هادي، اش بالك في هادي، اش بالك في هادي. الاغلبية ديال اللي دويت معاهم ما مقتنعش، تيقول لك لا اخويا انا علاش باغي تبيني انا في التوجيه، لا اخويا خليني مدرك، حتى واحد ما عرفني شحال دار، بخير هاني. ولكن كاين اللي اقتنع، تنقول اخي راه ما يمكنش، راه ما يمكنش تبقى تاكل انت بوحدك، راه ماشي ياثروا ولا عرفوك، غادي يعرفوك واحد الناس وكذا وسميتو، ولكن راه at the end راه تبقى خدام والامور غاده وكذا، ومزيان تبارطاج، راه ملي كتعطي تيزيد ربي حتى هو يعطيك. راه ما راكم بقينا حنا سادين على راسنا، راه من 2012 هاد العبد هذا، من 2010 ماشي حتى 12، 2010 جا عندي ريان، درنا واحد l'article قراوه الناس تموتيفا وبدا واحد الجيل كيطلع. 2012 بديت طلعت انا بوجهي كندوي، اما كون ما بارطاجيناش كون راه ما كانش هاد الثورة هادي اللي في المغرب، وما نكونش تنجي حتى للطايلون وكنلقى امه المغاربة خدامين في الانترنت، كون هاد العبد هذا ما بانش، ما نقولش لك ال futur داير حاليا كيما دابا، فهمتي. بكل صراحة جا ايدي يحيى بان واحد الوقيته غبر لان بنادو ليه الكلاشات، جيت انايا اقول انا هو المؤسس ديال الويب في المغرب، لان هادي تقول لي لا انا تعلمت من فلان فلان، اجي تلقاه في فيديو تيقول تعلم اللي موتيفا اللي انسبيراه باش يبدا يقدر يكون تعلم في domaine اخر، يقول لك هو السيمو، يعني فهمتي في الاخر السيمو على راس الهرم. ما عجباتكش، هذا هو الواقع. انا تمنيت نقول لك شي هضره اخرى، انا ما باغيش نكون هاد الهضرة اللي كنقول لك دابا السيمو على راس الهرم، ما بغيتش نقولها لك، ولكن اخويا هذا هو الواقع. تقول لي لا انا عندي مع فلان فلان، غادي نجيبو لك في فيديو تيقول انا inspirاني السيمو، فهمتي؟ في الاخر السيمو على راس الهرم. هادي ماشي انا ما باغيش، انا اصلا فهمتي الا جاوش الدراري خداو الشعلة وكذا ومشات الامور، بالعكس راه انا تمنيت نشوف الدراري كيديروا biggest event، biggest كذا، number 1، ولكن للاسف ما كاينش هادشي اللي باغي انا في ال future. حقاش راه at the end راه انا في عمري 36 عام، 40 غنسالي هاد الحجايات هادو، 42 at the end غادي نعيا، خاص الجيل اخر. والحمد لله كاين دابا بزاف ديال الدراري خدامين في الويب، ولكن باقي ديك اللعيبة ديال لا ويخلينا غابرين ويخلينا كذا ويخلينا ما نبانوش والعين والتابع وداكشي. جوج ديال ال case study الاخوان، وقلنا جوج ديال les interviews، واحد ال panel اللي انا وجالس مع اربعة ديال الناس اللي هما حتى هما خدامين في الويب، ولكن كتلقى خدام على ال personal brand ديالو اكثر، و لان ال personal branding شي حاجة مهمه. وما تخيلش ال personal branding هو يكون عندك انستغرام فيه مليون بحالي، لا، شتي بنادم عنده 2000 وداير البلبال، بنادم عنده 5000 وداير روينه، داير روينه في ال domaine ديالو، بنادم عنده 10000 وداير العجب العجب. ال personal branding مهم، من الحوايج اللي على قداش غادي نكونوا كندويو في latest updates و trends، يعني غادي ندوي لك على اخر ما داك العام الجاي 2024 اشنو هما الحوايج اللي trending اللي خاص تركبهم، اللي الوقت ديالهم دابا بلا ما تاجلهم. هو الا كنتي محامي خاصك تخدم على ال personal branding، كنتي سمسار خاصك تخدم على ال personal branding، كنتي كذا، كيفاش، مناش، باش، علاش، الارقام تاع في l'événement ان شاء الله، plus case studies من الناس اللي حاضرين في ال panel معايا، ناس اللي دايرين ارقام. ماشي شحال عندك من follower، اشنو استفدتي من هاد ال followers؟ اش تبقى تقول لي عندي ال followers؟ راه نعرف بنادم عنده 5 المليون follower في المغرب، مع كامل الاحترام، don't take it personally، don't بلا ما تبقاو تقولوا هذا الواحد الله لقيت الله يدير على راسو هكا. ما نقولش الجملة اللي كنت غادي نقول، فوت، لان المغاربة خصهم فاش يشدوا. المهم نلخصها لك، عنده 5 المليون follower والحياة ما مزياناش، كاين اللي عنده 8 المليون follower وحياته الغرب الله، فهمتي؟ كنت باغي نزيد ندوي اكثر من هكا، ولكن اخي انا عارف المغاربة تيشد في شي حاجة ويبقى شكون كدا، شكون اللي قصد، فهمتي؟ ماشي هذا هو المهم. كاين ما هو كبر، هو انت développer، انت دير شي حاجه، ما تبقاش حاضر لي عباد الله حتى وكاين bien sûr ال breaks، لان ما بقاوش حنايا الخدمة الخدمة الخدمه. événement كبير، the biggest event ان شاء الله. كاين break ما بين حاجة وحاجه. هذا speech مشى خونا غادي يجي، فهمتي؟ غادي ندير واحد ال show، واحد الفنان، واحد كذا، واحد كذا. المهم باش ديك 17 جونفي يكون ان شاء الله the biggest event ever. lien حتى من بعد الخوت نساليه، منين غادي ت réserver، منين ممكن نتسجل باش نحضر كذا. راني جاي، انا جاي، غير just wait. علاش 17 جونفي؟ هي صراحة كان خاصها تكون 14 جونفي، درنا 17 جونفي. ما عرفتش، نسولوا الغيساني من بعد ملي نطلعوا معايا، نسولوا على 17 جونفي، ان عيد ميلاد ديال يوكان هو 14 جونفي. انا كنت مع 14 جونفي، شفتهم تمشاو في 17 جونفي، قلت لهم okay guys، ما نتوما غاديين في 17 جونفي الا هو كاين شي سبب. المهم من بعد نعرفوه. وكل عام ان شاء الله نديرو، العام الجاي ان شاء الله غادي ن insisterيو يكون 14 جونفي، ما يكونش 17 جونفي. الاخوان غادي نقول lien دابا، غادي نقول له lien دابا. صبر نتاكد منه الخوت، صبر صبر، عطوني واحد الدقيقه. بغيت نقول لكم نحطو في ال bio، ولكن خصني حتى نسالي ال live. ملي غادي نسالي ال live غادي يكون في ال bio. دابا غادي نقولوا اللي عرف يكتبو يكتبو، اللي ما عرفش يكتبو في الاخر غادي يلقاه في ال bio. المهم هو wait، غنتاكد من سميتو. Okay، صا هانتوما الشباب، الا لقيتي ال website مداوني، الا لقيتي ال website طايح، عرف ان بزاف الناس مشاو دقه وحده. صبر، ايدي يحيى مصيفط لي قال لي انا كنتفرج. الا لقيتي ال website طايح، عرف ان بزاف الناس مشاو دخلوا دقه وحده عليها طيحوه. يعني غادي تعاود دير rafraîchir من هنا واحد نص ساعه، من هنا واحد نص ساعه، ملي يسالي ال live من ربع ساعه. هادشي غير ممكن، لان راه اخيرا انت 16700 واحد م connecté في هذه اللحظة هذه. يعني plus ال live راه منقول في la page فيسبوك plus، فهمتي؟ يعني راه كاين ناس كيتفرجوا دابا ال live في page فيسبوك، يعني راه اكثر. الاخوان le lien هو كلشي كيعرف youcan.shop، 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 كلشي كيعرفها. غادي تزيد لها slash slash slash، غادي تزيد 17. صافي، youcan.shop/17. غادي تكليكي entrer، غادي تلقى le site déjà سميتو كدا، l'événement، شنو هما 10 ديال الحوايج اللي غادي تستافد، فهمتي؟ لان انا اهم حاجة قبل ما نمشي لشي événement كنسول راسي: OK، شنو غادي نستافد الا مشيت لهاد l'événement هذا؟ اصلا الا ما لقيتش، ما عندكش الجواب، بلا ما تجي، الله يرحم لك الوالدين، فهمتي؟ بلا ما تجيش. انا ننصحك النصيحة لوجه الله، الا ما كنتيش عندك شي هدف ديال شي حاجه، بحال قلت لك علاش غادي لطنجه، خاص تجاوب. غادي لطنجه، تقول لي واه صراحة انايا غادي، ما احسن لك ما تمشيش. فهمتي؟ هذا مثال ديال طنجه. اما l'événement غادي يكون في كازا، l'événement غادي يكون في كازا ان شاء الله، في مركب محمد الخامس، الدار البيضاء، ابتداء من الساعة 9 صباحا. المهم في 17 جونفي. اجا الخوت نديرو من الاسباب اللي ال networking. اصلا كتمشي لشي بداو دابا الناس كي اكزيتيو ال live، كتلقاه مشى جري جري le site officiel youcan.shop/17، هي 17 1 7. اول هدف زعما نقول لك انا شخصيا، لو انا جاي لاي événement، نقول لك الاخوان، انا جيت لهاد l'événement هذا ديال Affiliate World Asia هنايا في بانكوك، من اكبر les événements في العالم، اللي جيت لي في 2015، 2016، 2017، ومن ديك الساعة باقي كنجي ليه وجيت ليه الله دابا كنا فيه البارح واليوم. الهدف علاش جاي؟ ما باغي نسمع حتى شي speaker، باغي network. تعرفت على ناس واعرين، تعرفت على ناس ناضيين، تعرفت على كتنيتوركي، فهمتي؟ يعني واحد خونا كان كاتب واحد اللعيبة هنايا: واش تسد لي compte تاع الفيسبوك؟ راه ممكن نحلو ليك. نبشتو هكا، اجا خونا انت كيفاش هاد القصة هادي؟ كذا كذا كذا. الدراري صحابي تا هما قالوا لي راه هاد خونا راه صاحبنا تنعرفوه، كذا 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 كذا. المهم هذا هو ال networking، ما غادي تلاقى مع ناس في جميع المجالات، في جميع الدومينات، في جميع كذا. networking كتعرف ناس اخرين، وال networking مهم الاخوان في النجاح، لان الوقيته اللي كيعاني كلشي مع compte تاع فيسبوك، العام اللي فات والعام اللي قبل منه كانوا عندنا les comptes فيسبوك موجودين. هذا هو الموضوع. وراه بنت في السلسله كانوا عندنا des comptes تاع فيسبوك اللي كنا عاطينهم الفرعون والدراري وبرقال وداك الشيء. هذوك منين جاو دوك les comptes؟ جاو من ال networking. تعرفنا على دراري جزائريين، هذوك الدراري الجزائريين بروفايداو لنا ال account السنين فايته كامله، السنين فايته كامله. بغيت 70 comptes هاك، بغيت 10، بنادم واحد اللي في جوج ثلاثة les comptes، ما كانش عندنا مشكل في les comptes. منين عرفنا هاد الدراري؟ عرفناهم في des événements، عرفناهم، كنعرفوا ناس يعرفونا على ناس، من la base، القاعدة ديالك اللي بنيتي، فهمتي؟ راه ثلاثة الناس يكونيكتوك مع العالم. ال partnerships كتلاقى في des événements، كتمشي l'événement كتعرف ناس، فهمتي؟ حنا مشينا تلاقينا مع هادو، نقول لك des événements اللي قبل، تلاقيت مع واحد عنده brand ديال ال supplements. هذا ال brand ديال ال supplements اليوم من top clients عندنا في السعودي network، فهمتي؟ اللي كيضرب واحد ال volume international خيالي من دبي لكاع دول العالم. client واحد جاو منه الملاير وباقي يجيو منه الملاير. منين جا؟ جا من سميتو واقفين، السلام، ça va، شنو كدير؟ انا كندير كذا كذا كذا، كنبيع ال supplements، كندير اكثر من كذا كذا في الدول. كيفاش كدير؟ سميتو خدام ال international shipping من الميريكان. شحال كيكلف؟ كيكلفني قدا قدا قدا. في راسك عندي واحد ال contrat احسن منك في دبي، يقدر نصيفط لك لهاد الدولة وهاد الدولة وهاد الدولة بهاد الثمن هذا. ويلي، كيفاش؟ مناش باش؟ ما تجيش تلقى هذا حدا داركم، ما تجيش تلقى، فهمتي؟ يعني حتى ال partnership، ندويك على ال partnership هذه في niveau كبير. ممكن partnership هو واحد خونا بان لك كذا كذا، قلت له خويا نخدم معاك انا هادي، انا نتكلف لك بهادي، انا كذا، فهمتي؟ راه تمايا راه نقول لك the biggest event، راه déjà غير اللي جايين حنا من جهتنا المئات ديال الناس اللي شيفراو في YouCan، يعني عندك واحد l'accès على بزاف ديال الناس الناجحين. عاوتاني شنو تستافد؟ الاخر ال updates واخر ال trends ديال هذا العام، راه اللي خدام هو كذا كذا، هذا العام ركز مع كذا كذا، هذا العام اللي خاصك تركز معاه بزاف هو كذا كذا، بناء على الارقام، ماشي بناء على قال لي راسك. على حقاش كما تنقول الاخوان، انا ديما هذه نظرية شخصيه، انا اؤمن بالارقام ولا اؤمن بلغه الكلام، لان الهضرة كثيرة والواقع انا عارفه، فهمتي؟ الهضرة كثيره. عرفتي نقول لك الخوت، surtout الويب العربي، الويب العربي، هذه هي اللي قال لي الصديق ديالي انس من ورا ما جا. تيدور هاد اليومين هادي هنايا ويقول لي، وراه قالها في ستوريات، قال لهم الدراري هو ما تركش بزاف مع هادشي العريبان وكذا، العريبان غير هذا حاضي هذا وطلع كلاشي هذا. العزاوه راه عباد الله كضرب الملاير، حنا كنضربوا الملاير، انت شنو كدير؟ انت راه والو، مقابل تما الهضرة الخاويه، فهمتي؟ علاش تنقول لك انا اؤمن بلغه الارقام، ما تنامنش بلغه الكلام. ورينا اخي، ورينا شنو كاين بالارقام. الا جيت ن vérifier نلقى راه ما كاين والو. ال case studies، كما قلت الاخوان غادي يكونوا جوج تاع ال case studies. بزز باش قنعنا هاد الناس، بزز، فهمتي؟ على حقاش راه تخيل انت هاد 14000 واحد اللي دابا باقيين في ال live، الاخرين مشاو دخلوا le site، هاد 14000 اللي باقيين في ال live، كنقسم لك بالله الا حيد منهم 99.99 عاوتاني. تخيل راسك انت عندك مليار، جا عندك هاد العبد هذا قال لك خويا كذا الله يحفظك، تضربها حتى واحد ما عارفك، كاين اللي حتى عائلته ما عارفينوش. جا عندك هاد العبد هذا قال لك خويا وكذا وانت ضربتي وسميتو، وانا عارفك اصاحبي راه كاين الشركة كذا خلصاتك، ولا انا اللي خلصتك، ولا كذا ولا كذا، وتبارك الله شو اخويا هاد الارقام هادو. والله الا ما عرضوك لواحد l'event كذا تكون speaker partager، لا خويا فكني انت غادي تقول لي بحال هكا، لا خويا فكني انا اش باغي بشي صداع، واش باغي نكون speaker، وعلاش اخويا انا نتفضح، وعلاش اخويا انا نبان. ما غاديش تفضح، راه غادي تنفع عباد الله. راه الناس كتثق في شخص حتى هو بحالو. انا كاين بزاف الناس كيثيقوا فيا، كاين ناس بزاف الناس كيثيقوا في بنت، كيشوف بنت كيزيد يثيق. كاين واحد ولد بن نكرير غادي يشوفوه الناس غادي يثيقوا فيه لانه ما عنديش علاقة مع بن نكرير شي حاجة. كاين واحد ولد الشماعيه غادي يشوفوه ناس من الشماعيه غادي يثيقوا فيه. donc انت كمغربي مزيان، حتى انت وجه جديد ضارب، حتى واحد ما عارفك، وما بغيناش حنا داكشي ديال الهضرة اللي كتعاود وداكشي événement فيه الاخر ديال الاخر، وشي حوايج اللي ناس اول مرة يبانوا، فهمتي؟ ماشي انا نسمي على راسي، انا تحركت، عارفني بنادم غادي تجي يقول لك سيمو لايف yo guys، تنطلع سام بودكاست كنقول فيهم الجديد بلا ما نحتاج عاوتاني نجي في événement نكون speaker. عرفتي؟ شوف the number one guy اللي كيعيطوا ليه كاع les événements، كاع les événements المغرب، وما كنحضر حتى événement، هو هذا العبد هذا، فهمتي؟ ها l'école كذا، l'école كذا، l'école كذا، l'école كذا، من الاخوين l'ENCG، تسمحوا لي سميتها جوج وضرب في كلشي. كنقسم لك بالله الا قبل من هذا ال live هذا ب3 السوايع جاتني appel من مدرسه كذا كذا، الله يحفظك. لا خويا، لا لا لا، علاش؟ انا عارف راسي ماشي ما بركة، خاص نبقى نطلعوا ومن زمان ماشي نطلعوا نعاودوا نفس الهضرة، ما كنطلعش نعاود نفس الهضرة. كاين الجديد كنطلع نقولوا، ما كاينش كدوز مع الطريق، دوز حيد. ولكن راه كاين بزاف الناس انا كنعرفهم، كنعرف قصة حياتهم، كنعرف كيفاش رجع لل zéro وكيفاش démarra، قصته احسن من ديالي، ولكن للاسف سد عليه وما باغي حتى واحد يعرفو، وتلعين والتابعه وكذا. حنا شجعناهم بزاف. دابا عندنا واحد جوج ان شاء الله غادي يبارطاجيو واحد ال case study ديال هما كيفاش داروا اكثر من مليار في الويب، في ال e-commerce. غادي يكونوا ان شاء الله غادي يطلعوا يبارطاجيو l'expérience ديالهم، التجربة ديالهم، يعاودوا عليها، يدووا عليها les produits الاس. تقولي دابا انت داك ال produit خدمتي عليه وتحرق ومات داك العام، ضربتي منه 300 مليون، علاش ما توريش لبنادم؟ bien sûr تيبقى ساكت. علاش ما توريش لبنادم؟ عادي توريه ال ads ديالك، توريه كلشي، توريه كلشي كيفاش اختاريتيه، كيفاش كذا كذا كذا. ما هادشي ياثر لك على ال business ديالك، وبزاف الناس غادي تانسبايرا وغادي يحياو وغادي يبغيو حتى هما يديروا بحالك. OK ما توريهمش دابا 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 علاش خدام، اش كضرب منه الفلوس دابا، ال produit اللي خدام لك دابا ما توريش ليهم، ماشي مشكل، ولكن وريهم 8 les produits، 10 les produits اللي خدمتي عليهم، هذا ربحك، هذا ربحك، هذا ربحك، وهذا خسرني قدا قدا، وعلاش خسرني، واستنتجت كذا كذا، وتعلمت كذا كذا، وهالارقام وهكذا. partager، دير case study، بارطاجيها وحنا نعاونوك تقاد ديك ال case study. بزاف الاخوان باش قنعنا واحد جوج، يعني غادي يكونوا جوج تاع ال case study ديال الناس ما عمرهم بانوا، وغادي يكونوا جوج ديال ال interviews. interview هو نسولوه هكا جوج الاشخاص معايا انايا، كنطرح عليهم اسئلة بناء على داكشي اللي داروا داك، يعني جوج ديال ال case studies، جوج ديال ال interviews. هنا قلنا الخامس الاستفادة هي ال case studies. كاين اللي تيجي على قبل حاجة وحده، مثلا انا يا اخي بالرجوله نجيك من الاخر نقول لك تمشي les événements باش network، هذاك الشيء الاخر غيكونوا ما عندي ما يجمع ليا الناس الناضيين وانا معك. اجي تكون بالمناسبة ال lancement ديال بزاف ديال les produits ديال يوكان اللي وجدوا شحال هادي، ولكن ما كناش بغينا نلونسيوهم، قلنا حتى يكون شي événement. هو ال API واجد. اي واحد ممكن يمشي يقاد شي application ديال YouCan دابا، ماشي دابا، ال produit واجد، ولكن ما لونسوش حتى ل 17 جونفي. ال API، shipping، themes، les thèmes واجدين، les thèmes واجدين شي 6 mois هادي. ال système ديال les thèmes، ممكن développer انت thème ديالك، تحطو، يستعملوه الناس، ممكن تحطو فابور، ممكن تبقى تخلص به على داك ال thème ديالك، يخلصوك عادي يستعملوه. كلشي واجد، ولكن انلونسو حتى 17 جونفي. واجدين les thèmes، واجد ال APIs، واجد ال apps. راه الاخوان راه 4 سنين وحنا خدامين، ماشي كانوا الدراري ناعسين. ماشي ما بغيتش نقول لك ماشي كنا ناعسين، لان انايا حشومه نقارن راسي مع بزاف ديال الامة ديال الناس اللي خدامه في YouCan، ديال ال developers، ديال الناس ال content، ديال حشومه ندخل راسي معاهم، فهمتي؟ وانا الاغلبية ديال الوقت كنت كنديبلاصا في مسائل تاع ال logistique والصداعات وكذا، على ما بغيتش ندخل راسي، فهمتي؟ ديك اللعبة ديال داك خونا اللي جاي حتى الاخر ومدخل راسو في الجماعه. درنا، لا، الدراري تبارك الله خدموا، خدموا بزاف، داروا بزاف، وجدوا بزاف. خلينا حتى 17 جونفي عاد يكون lancement. ال personal branding الخوت، قلت لك سوا دابا في 2024 ان شاء الله يوجد راسك لل personal branding، ولا شي واحد توجدو باش يكون. ال personal branding مهم، سواء كنتي محامي، سواء كنتي سمسار، سواء كنتي طبيب. بالعكس، ال personal branding كاين اطباء مستغلينه، ما تجي عاقبك القانون. خويا انا كنعطي النصائح، خويا انا كنصح بنادم، بالعكس كتفيد الناس، كتفيد الناس. وراه 1000 follower ما تحقرهاش الا كنتي عارف شنو كدير وعارف كيفاش دير، فهمتي؟ فاهم. هو هادشي هو اللي غادي ندوي فيه في ديك ال panel session اللي ناوي ندير انايا. هادي انا اللي زدتها، قلت لهم الدراري انا الحمد لله بخير في ال personal branding، ما نسميش راسي ال number 1، لان عارف خونا ال number 1 اللي تيضربها فلوس، اما انايا راه ما في الاخر عندي شنو كنبيع؟ تنبيع حتى لعيبه، فهمتي؟ هذا ال produit هذا اللي ان شاء الله ال Be Motivated يلاه ناوي lancer. خوتنا كنعرفوا ما كيبيعوا les produits ديالهم غتيضربوا فلوس صحيحه، donc غادي نعيط لهاد خونا، غادي نعيط لهاد ختنا، غادي نعيط لهاد خوتنا، غادي يكونوا معايا في ال panel ونبقى نطرح عليهم اسئله، وداك الشيء موجه باش الافكار كيوصلوا، كيفاش، مناش، باش، علاش personal branding كذا، كيفاش، النصائح كاملين. لان اخي ال personal branding مهم، بلا ما تبقى تهرب ليا من قدام الكاميرا. كيفاش، مناش، باش، التشجيعات ديال كيفاش تبان في الكاميرا، التشجيعات ديال المشاكل اللي تواجهك ملي تبغي تبان في هادشي كامل غادي نخليوه. عاد زيد ان bien sûr، شوف ال motivation اللي كتكون تما، كتكون واحد ال motivation خيالية في كاع les événements. واخا تمشي تحضري ل TEDx تكون واحد ال motivation خياليه، ولكن ال motivation ما كافياش، ترجع للدار غادي تموت. حنا ندوي حتى في هذا الموضوع هذا تمايا. و هاد الحوايج انا ندوي على راسي شخصيا، لان الاصدقاء ديالي كيتعارضوا معايا، لان تيسموني، تيقول لي انت اخي سموه غلاق، انت ماشي دواق، وانا تنقولها في live ماشي مشكل، لان ما يمكنش نمشي على l'événement على قبل فيه المغني الفلاني ولا فيه ال show الفلاني، لا، انا شخصيا ما نمشيش. ولكن كاينين بريكات حتى هما تمايا، كاين break فيهم فنانين، كاين breaks فيهم shows، كاين كذا، حتى هما نسمعوا. ولكن انا شخصيا الدراري اللي معايا في YouCan تيعترضوا على هذه القضيه، تقول لي لا غير سيمو، كاين بنادم اللي يقدر يجي على قبل كذا كذا كذا. انا ما عمري ديبلاسيت لشي événement. عاد كاين بزاف ديال الحوايج exclusifs نخليهم حتى لتمايا. الخوت كما قلت youcan.shop، راه موالفين كتدخلوا youcan.shop، غادي تزيد /17، صافي صبر.